من ملعب طنجة. وليد، فوز مستحق للمنتخب الوطني. عرفوا الدراري كيفاش يلعبوا ويربحوا ويخرجوا بنتيجة مع المصنف الاول في الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا، منتخب البرازيل. ايوا، ديما كنقولها، الدراري باغيين يدخلوا في l'histoire. اول مرة اللي غنربحوا البرازيل. صراحة هاد الدراري كيديروا اللي عليهم، لعبوا bonne première mi-temps. première mi-temps كنا مزيانين، deuxième mi-temps شفتو كان العيا، كان des blessés، امرابط لعب مريض، عندنا حكيمي كان blessé ولعب، وناحي كان blessé وكمل هاك. الحمد لله، وهذا ال groupe اللي كيدخل كيتقاتل. عجبتني la deuxième mi-temps parce que ما كناش مزيانين والدراري ما تلقوش، الدفاع ما تلقوش، و الفوز على هذا الجمهور، هادشي اللي كنا بغينا. قلنا خصنا نخرجوا بالرباح باش نفرحوا الجمهور ديالنا ونقول لهم شكرا على كل شيء اللي كيعطيونا. وهذه الصورة اللي ظهر بها الجمهور ديال المغرب كله هنا في ملعب طنجه، يعني شنو الكلمة اللي كيقول وليد لهذا الجماهير؟ جمهور كبير، ديما كنقولها، والصراحة هذا الشعب حنا كنبغيوه، هما كيبغيونا، ديما غنتقاتلوا. ولا كان النتيجة الحمد لله، ولا ما كايناش بعدا غيعرفوا ديما غيكون الفرقة اللي غتقاتل، واللي مهم هي الفرحة ديال هذا الجمهور، والحمد لله. اكيد كتنتظر مباراة اخرى يوم الثلاثاء امام المنتخب. ما غاديش تكون سهله، علاش غنلعبوا دابا 3 ايام مع رمضان. غنشوفوا نحطوا شوية الدراري اخرين باش تا هما يثيقوا في راسهم ونحطوا لهم الوقت.